السلام عليكم. اليوم راح نشرحوا الدرس تاع اليوم هو كيف تسجلوا في جامعة إسبانية. كيف تقرا في جامعة إسبانية. أول حاجة نروح لل site هذايا educacion.gob.es، هذا site رسمي، هذه gob حاب يقول gouvernement، site حكومي. هذا ال site راح يوجهك باك يوريك الجامعات اللي معترفين بهم، عندك جميع الجامعات اللي معترفين بهم ويوجهك. هذا ماشي كيما Campus France ماركي فيه ولا هذا شغل يوجه باك pour orientation. اول حاجة نديرو traduction en espagnol، نديرو traduction تاع جوجل هذه الفرنسي. ولا هنا عندنا niveau éducation، هنا تخير عندك هذا degré، هذا licence، هذا ماستر، هذا دكتوراه. هنا عندك mots clés، هذوك نحكي عليها. هنا تخيروا نتوما، هنا دائما خير face à face، شغل تقرا ماشي اونلاين، تقرا face à face. وهنايا la langue، تحب تقرا ب l'anglais ولا تحب تقرا ثم خليوها كيما راهي ولا. وهنا عندك les spécialités كاع يتك، تفتحو هادو كاع، تفتحو هادو كاع يتك وتشوف spécialité تاعك تخيرها. par exemple ingénieur ولا تخيرها دير ingénieur. واذا ما لقيتش هنا فتحت هادو كاع يتك هكذايا وما لقيتش، اكتبها هنايا، اكتبها بالاسبانيوليه، ال site راهو بالاسبانيوليه ماهوش بالفرنسي. اكتب هنا spécialité تاعك بالاسبانيوليه اذا ما لقيتهاش هنايا. هنا ال type تاع الجامعة، هنا كاين privé كاين public، نتوما ديما خيرو public، privé هنا غالي في اسبانيا، و même public غالي شوية par rapport ال privé. وهنايا خريطة اسبانيا، هنا كاين المقاطعات الاسبانية اللي حاب تقرا المقاطعة هذه، كاتالونيا، اندلسيه، مدريد. هنا تحب تخير بلوخر بالولايات، هامني كاع الولايات هنايا، هاي اليكونت، مورسيا، غرناطة. نخليوها هكذايا، نعاودو نرجعو نخيرو spécialité، نديرو باش نفتحو، نديرو نسيو ماركو في هادي économie، نديرو هنا ماستر، نخيرو كاتالونيا. دوك نشرحو درس تعليم، نشرحو كيف تسجل في كاتالونيا اللي هي غالية، هي الأغلى كاع. نديرو recherche، يخرجنا الطابلو هذايا. الطابلو هذا واش فيه؟ فيه هنا الجامعات، اسم تاع الجامعة، عندك كاع الاسم تاع الجامعة. حاجة الأولى نبداو منها، نشوفو كاع الجامعة، نشوفو هادو كاع يتك. عندنا trois ومن بعد نروح لهنا. هنا عندك اسم الجامعة، هنا عندك ال centre faculté تقرا فيها، هنا ال titre تاع الماستر، هنا ال type تاع جامعة publique، راهم كاع publique، لازم تكون publique خير واش privé. هنا face à face، هنا لازم تكون oui. وهنا اللي ما فيهاش، اللي ماشي مكتوب هنا، كي تدخل داخل تلقى، كي تدخل داخل الماستر حتى تلقى face à face ولا en ligne. هنا ال nombre شحال كاين بلاصة، 25 بلاصة، هنا ما تهمناش. هنا crédit، crédit هذا هو الصح. كريدي هذايا واش حاب يقول؟ حاب يقول 120 كريدي، 120 كريدي حاب يقول عامين، 13 عام فيه 60. هذا الماستر فيه عام تقرا عامين، هذا الماستر تقرا 60، 60 تقرا عام. وكاين ماستر 290، 90 تقرا مرة، ها هذا تقرا عام ونص، هذا الماستر تقرا فيه عام ونص. دوك نشرح لكم واحد الحاجة باك. وهذا ال prix، هذا ال prix هذايا كيفاش دير؟ ديرو كيفاش تحسب شحال الماستر تاعك. دير هذا كريدي، دير الكريدي هذا par exemple ديرو 60 fois 55 اورو، هذا الماستر يسقى عملها 3300 اورو. بصح هذا ال prix، هذا ال prix تغير، هذا ال prix ماشي خاص بالجزائريين، هذا خاص بالاتحاد الاوروبي فقط. دوك نشرح لكم هذا النقطة هذه. شوف ندخلوا لهذا الماستر هذايا، ندخلوا لهذا الماستر هذا voilà، ندخلوا لهذا، هادو جامعة برشلونة. فاهمكم واحد الحاجة باك، هما تعاود تجبد الماستر. انا باش نعاود نجبدو، نعاود نرجعو هنايا اسبانيولية، نرفد اسمو contrôle C، هاوليك هذا هو الماستر خلينا الاولاني، والماستر deuxième هذا تكتبوه هنا، حطوه هنا في ال recherche هكذا، هاك جامعة برشلونة، ها master deuxième. عندنا هذا هاوليك master économie. نشرح لكم هذايا باك. شوف ديرو traduction، شوف هذيك في 60 كريدي تقرا face à face. هنا faculté وال centre واسمو، هنايا faculté، هنا هاوليك 46.50 اورو، هاوليك 46.50 اورو. بصح واش يقول لك؟ ويقول لك 82 euros pour les étudiants hors، هذه Union européenne هذه، ولا ما عندكش résidence في اسبانيا. معناتها حنا نخلصو 82 ماشي 6 ماشي كيما كاتبين هنا 46.50. يعني 46.50 خلصوها غير les étudiants اللي في الاتحاد الاوروبي ولا تكون عندك اقامه اسبانيه. مثلا حنا نخلصو 82، مثلا الماستر هذا يسقام لي 60 fois 82، هذا الماستر يسقام لي 4920، ونزيدو لها هذه 30 فاكيل اورو تاع حق التسجيل في كاتالونيا. يعني هذا الماستر يسقام لي 4950 اورو. هذايا master histoire économie، هذايا قراءة. نشوفو ال master deuxième اللي خيرنا، هذا الماستر هذايا باش تعرفوا باك بلي les prix مختلفين. نعاود نديرو هكذايا، هاو يمدلك كاين 25 بلاصة باك هنايا face à face. هاي ليك لازم تشوفو دايما هادي تقرا 100% باسبانيولية ولا تقرا 40% ب l'anglais. هذا الماستر هذا شوف ال prix شحال voilà. هذا شوف يقول لك 55 euros par crédit ولا 99.90 euros pour les étudiants hors الاتحاد الاوروبي ولا 55 اورو. هاوليك بصح هذا ماشي خاص بما حنا نخلصو 99 هنايا. هاي الماستر هذايا فيه 60 fois 99.9 plus 30.20 اورو هي تاع حق التسجيل في كاتالونيا. معناتها هذا الماستر يسقام ليها 6025 اورو. باش تعرفوا شوفوا هذا تخلص 82 الكريدي وهذا تخلص 99، يعني ال prix يتغير من spécialité spécialité، ماشي كاع كيف كيف. ما في التسجيلات دوك ندخلو نوريكم كيف. نديرو راح نسجلو في هذا الماستر هذايا، دوك نوريكم. شوفوا كلشي يفتح شوف le 15 اكتوبر حتى 1 ديسمبر، هذه première période هاوليك. باك يفتح 1 جانفي حتى 10 فيفري، و troisième période يفتحها 1 مارس حتى 10 افريل، و quatrième période يفتح 10 افريل 10 ماي. حنا هنا في جوان مانقدرش نسجلو فيه هذا الماستر هذا، master économie réglementation de concurrence dans les services publics. وشوفوا هذا الماستر في même جامعة كي تدخل تسجل، شوفوا les dates ماشي كيف كيف. هذا عندك 3 يفتح 3 خطرات باك، وهذا يفتح 4 خطرات. هذا يكملوا le 10 ماي خلاص، وهذايا يخلص في 2 سبتمبر. شوف يفتح le 20 فيفري حتى 30 مارس، وال deuxième يفتح 1 افريل حتى 30 جوان. او فاتح هذا، حنا هنا في جوان فاتح، هذا نقدر نسجلو فيه هذايا. وال troisième يفتح من 1 juillet حتى 2 سبتمبر، وهذايا هاوليك يفتح في اكتوبر ويكمل في ماي. يعني في نفس الجامعة les prix مختلفين بين spécialité spécialité، وفي وقت التسجيل تاعك مختلف، ماشي même temps، ماشي même وقت، ماشي الجامعة les masters marqués في وقت واحد. هذه باك حبيت نوه عليها هذه باك. دوك حنايا نروح نسجلو في جامعة جيرونا، جيرونا هي مفتوحة، نسجلو هذا، نخيرو هذا الماستر هذايا يسقامها 46.11 اورو. copier هكذايا، هذيك جامعة جيرونا، هاوليك ماستر اللي خيرناه ندخلو ليه. هنا نتوما تدخلو دايما هنا تشوف données générales، تشوف الماستر على ما يحكي. هاو يحكي اسمو économie master en économie d'entreprise. هنا type master في 60 crédits، في 25 بلاصة برك. نتوما لازم تماركيو، تشوفو les places راهم قلال، كاين غير 25 بلاصة برك في هذا الماستر. تقرا بال catalan، espagnol et anglais، la langue تقرا بها. هاو ال prix، شحال كان ال prix تاعو؟ 46.11، 46.11. هنا 41.17. قلت لك prix مديروش على هذا، هذا تاع l'année 2019 2020، l'année 2020 2021. دوك ندخلو هنايا نشوفو ال prix شحال. هذا ال prix قلت لكم ماشي خاص بينا حنايا. هام les prix، شوف هذا ال prix خاص بالاتحاد الاوروبي وهذا ال prix خاص خارج الاتحاد الاوروبي. حنا رانا هنا في هذه الخانة هذه. شوف عندنا، شوف تقرا، مش فاهم والله. شوف اذا قريت هادو les masters هادو architecte، génie industriel ولا تخلص كيف كيف، تخلص 41.17 كي انت كي مواطن اتحاد اوروبي ولا مواطن اسباني. هادو les masters راهم كيف كيف، بصح حنا الماستر اللي خيرناه، شوف الماستر اللي خيرناه اسمه، خيرنا هنا الماستر هذايا. الماستر هذايا شو شحال نخلصو؟ نخلصو 65.87 اورو للكريدي واحد، ما يعني الماستر اللي يسقى 60 fois 65.87 اورو plus les frais هادو، plus هادي 30 virgule نغلق هادو كاع يدك. يعني الماستر هادي يسقى 60 fois 65.87 اورو plus 30.21 اورو. هذا الماستر يسقى لي واحد 4000 اورو. تقرا عام ب4000 اورو. بصح اذا قريت هادو تسقام لك كيف كيف، تسقام لك 45. شوف الماستر هذايا، هاوليك هذا الماستر يسقام لي 4000 اورو. هذايا master en droit économie. دوك نحكي لكم كيفاش هنا تلقى ال programme d'études تاعك. هنا تلقى ال programme، تلقى كلش هنا في هادو. تما هنا l'objectif de formation، شوف تقرا الماستر تاعك واش فيه واش ما فيهش. وهنا تحب دير contacter هاوليك، هاو l'email تاعهم وهادي l'adresse تاعهم. دوك نروحو نسجلو ونحكي لكم كيفاش تسجلو في هذا الماستر. وراه هذا تروح هنا هادي تكليكي هادي pré-inscription، هنا يخرج لك هادو conditions، هادو تقرا les conditions واش لازم لك باش يقبلوك في هذا الماستر هذا. هاهم les conditions كاعيتك. وهنايا calendrier باش يفتحو تسجيلات. شوف يفتحو اختاروا ولا يفتحو 27 ماي حتى 3 جوان، وال deuxième يفتحو لا لا هادي تخرج date d'admission، هادي يكملو 27 ماي، يكملو 15 juillet، وهادي 23 سبتمبر. وهنايا تم تفتحو هادو كاع. هنا تحب هنايا هنا ال documents واش لازم لكم. هادو الجامعات هادو تاع كاتالونيا دومونديو هادي معادلة l'homologation. المهم ها واش لازم لكم كاع نتوما، هذا هو ال dossier واش لازم لك. Chaque master ال dossier تاعو يختلف من master ل master. دوك هنايا نخيرو الماستر ديالنا، ندخلو على هادي باش ندخلو نسجلو. هنا نحوسو على اسم الماستر ديالنا، وراه الماستر ديالنا هذا هو الماستر اللي خيرناه. هنا حاجة بلا نديرو هنا تخير la langue، نديرو ب l'anglais خير. كما هنا خيرو anglais. اسم ماستر، مو هذا. لا هذا هو ماستر خيرنا هدايا. هنا تكتب اسم numéro تاع ال passeport ديالك par exemple هكذا. هنا تكتب date de naissance، هادي accepter تدخل. هنا تخير numéro، تعمل numéro de passeport. هنا تاع راجل ولا مرا، man ولا woman، راجل. هنا تكتب اسمك، هنا تكتب لقبك ولا نكتب هنا تكتب لقبك واسمك. هنا هذاك اسم تاعك تكتبو هنايا. هنا وين زايد البلاد، تكتب هكذا وين زايد. هنا nationalité دير continuer هكذايا. هنا l'adresse، تكتب l'adresse ديالك، code postal، code postal تاعكم. هنا country Algeria، city، تكتب ال city، numéro تاع التليفون نتوما كتبو هكذا numéro تاع التليفون هكذايا. دير هذيك plus، هادي plus 213. وهنا الايميل، انا خير ندير ايميل هكذا برك، خير email temporaire برك باش نسجل به برك. نتوما ديروا ايميل تاعكم هنايا، دير continuer. هنا قالك وين قريت، دير هنا هايك Alger الجزائر. هنا اسم الجامعة قريت فيها. هنا دير واش قريت. هنا كتبو ب l'anglais، تكتبوش بالفرنسي، تاكو ال site راه بلوخر. كتبو هنا واش قريتو ب l'anglais، تكتبوهاش بالاسبانيولية. ديرو هادو الماستر، ديرو هادو كيما كاتبين هما. دير continuer. هنا يقول لك la langue تاعك، هنا متوسط، هنا fort، هنا ناقص، كاتالونيا، اسباني. نتوما على حسب واش تهضروا ما تهضروش اللغة. غنخير هكذايا، دير continuer. هنايا شنو يقول لي هنايا؟ ها يقول لكم سمعت، نتوما ديروا هنا فيسبوك ولا ما يهمش هادي. وهنا طلعوا ال dossier تاعكم، ها واش فيه ال dossier. ها عندك passeport، CV، lettre motivation، هنا ديبلوم تاع الجامعة. المهم ها كاع ال dossier واش فيه هنايا. دوك انا نسيي نطلع هذا ال dossier. Passeport، CV، lettre motivation، هاي ليك ديبلوم، المهم نتوما طلعو كاع ال dossier تاعو. انا نطلع باك باش نفوت l'étape هادي. طلعوا كاع ال dossier تاعكم هكذايا. باك دير هكذا continuer. Normalement يلحقنا ايميل. ناس ما نشوفو. هاي والله باك يقولك لازم تخلص هادي 30,21 اورو. بال carte Visa. تدخل هنايا دير payer، هادي حق التسجيلات يبعتك. ها تكتب هنا ال numéro تاع la carte ديالك وتكمل، تسجل. تكتب هنا ال numéro تاع la carte باك خلاص يلحق ايميل هنايا في وياك سجلت. هذا هو التسجيل في جامعة جيرونا، هو تقريبا كاع كيف كيف بين جيرونا دوك اليوم نحكيو على واحد الحاجة باك اللي هي هادي المعادلة هادي. دوك اي جامعة طلب لك المعادلة راح يمدولك وين ديرها. Par exemple هادي جيرونا طلبونا المعادلة، ها يبعثك لهذا ال site وندير المعادلة. ال site هاوليك، ال site اللي بعثنا ليه هو ال site هذا officiel gov.es. هذا نترجموه انا باش تحب دير معادلة باش تقراها. الجامعات كيما هذه تاع مدريد يطلبوها امور، دير المعادلة ودير équivalence. هاي نديرلك تاني كيما دير هنا، تدخل هنا لهادي تلقى معادلة وهنا تلقى équivalence. كاين جامعة تطلب معادلة، كاين يطلب هذه équivalence. هاي بعتك هنا المعادلة، بعتك le même site. هاوليك équivalence ثاني le même site، بصح ماشي le même. طالبين équivalence هنا في ال titre. بعتوك دير معادلة، يبغون بعتوك جامعة بعتك ندير معادلة. هنا واش لازم لك نقرا كاع هادو، واش لازم لك. هاوليك ال dossier واش فيه. عندك هاي تعمر formulaire هادي. دوك نشرح لكم خفيف خفيف، مانيش حاب نتعمق فيها. ها تعمر هذه ال formulaire ومن بعديك تبدا هذه منها وتجي حابطة، وما تجيب كاع ال dossier هذايا كاع يتيك، ما تلحق هنا ال paiement. هاوليك كاين معادلة تاع les médecines تاني، عندهم الحاجة les médecines هنا تاني. المهم المعادلة يديروها منا في هذا ال site. والله شوف ندخلو لهنا، هاي تدخل هادي l'accès. كيما نقراو هادو كاع واش لازم لكم الشروط. كدير accès راح يدوموندي لك طابق. هنا حنا ما عندناش هادو خاصين باسبانيول، حنا نديرو هكذا نسكريو، تروح هنا ندير inscrire تاع هذه شركة وهذا انسان، تاع انسان دير هادي. من بعد تروح تعمر هذه، تكتب هنا لقبك، هنا اسمك، هنا la date de naissance ديالك، هنا دير autre، هنا ال numéro تاع ال passeport، ديرو ال numéro تاع ال passeport هنايا، وهنا ديرو mot de passe هنايا، هنا ديرو عاودو mot de passe، وهنا ديرو l'email copier، دير l'email تاعك هكذا، وهنا numéro تاع التليفون تاعكم. ودير هادو تقوشي هادو ودير accepter هكذايا. واش يقول لي هنايا؟ هنا حاجة ما عمرتهاش، ال mot de passe. ال mot de passe قال لي لازم يكونوا فيه الرموز دير accepter. عندي confirmer قبل. هاي والله عندي confirmer accepter. دوك هنا يعاود يلحقني ايميل، هاو يلحقني ايميل. ها هنايا هاني دخلتها، لازم تعاود تكونفيرميه في الاخر، تدخل من الايميل ديالك باش يدخل لك. كي ندخلو راح نديرو، حنا ما عندنا والو فارغ انا جديد، نديرو هادي accès، نفتحو un fichier، نديرو nouveau ونعمرو هادو، نبداو من هنا ونجيو جايين هنا. تعمر complet عندنا nationalité، تعمر كاع هادو. هنا اذا كش واحد حب توكلو ولا دير شي واحد هو يقوم لك بالاخر ويجري لك كواطك. هنايا données notifications هادو، المهم عمرو كاع هادو. وهنا طلع ال dossier تاعك، ال dossier اللي كان هم حاطين هنا واش لازمكم قاعدتك. ايوا نطلعو ال dossier، ها فوتوكوبي تاع النص document، ونطلعو ال dossier تاعكم كاع واش نطلبو، diplôme، traduction، كلش هنا، diplôme، paiement هذيك وين تخلصوها. تروح لل site هذا اللي كنا فيه الاولاني، تروح هادي تروح لهنايا، هاي paiement، تخلص في الموعد، تخلصها 163.22 اورو باش دير المعادلة، تخلص هذه، هذا هو الفري تاع المعادلة. المهم نتوما تطلعو complet ال dossier تاعكم هنايا، ماكسي تروحو لهادي واش قريتو، البلاد اللي قريتو فيها، الديبلوم كيفاش جبتو الديبلوم والاخر، تعمرو كاع هادو. ماكسي تروح لهادو، المهم تعمر كاع هادو، كي تعمر هادو كاع عيتك راح تلقاه هنا، تفتح هنا تلقاه هنا تاعك، وتولي تدخل لهنا. ديما تولي تدخل لهنايا دير actualiser، تشوف الحالة تاع ال dossier تاعك هنا ولا حك، يخرج ال dossier تاعك هنايا. هذا هو هذيك اش دير المعادلة في اسبانيا. الجمعية تمدلك وين دير المعادلة، كاين وين دومونديو homologation، كاين وين دومونديو équivalence، ماشي homologation، chaque جامعة واش دوموندي. ان شاء الله رانا فدناكم، ديروا لنا j'aime الفيديو هذا، commentaire اذا حاجة ما فهمتوهاش. كيما قلت لكم الجامعة هادو هنايا كاتالونيا غالية، اللي يحب يقرا يقرا هنايا. نوريكم هذه هي، هذه هو ارخص اقليم. هذا تقرا تسقام لك l'été تاعك، تسقام لك هكذا 60 fois 13، يسقام لك هكذا، يسقام لك 800 اورو، 820 اورو في اندلسية. وهنا انا شفنا شنو يسقام حتى 6000 هنا. اذا حاب ندير لكم فيديو على اندلسية، كتبوا لي في commentaire ندير لكم فيديو على اندلسية.